السلام عليكم. اليوم بغيت نشارك معكم هاد اللحظات الزوينة، وما تنساوش تعطيوني الاراء ديالكم في المونتاج، راه ضروري ومهم. مهم يا سيادي. انطلقنا من المنطقة ديالنا هي بني كميل، دوزنا على اوزكان، خرجنا راك عاود للجبهه، في الجبهة تقاوينا، ايوا من الجبهة شدينا الطريق ديالنا وصلنا لطنجه. هاد البلاصة هادي كيقولوا لها مرقاله، يعني بزاف الناس يكونوا كيعرفوها. البلاصة الناس كيفوجوا فيها، كيخرجوا مع الاصدقاء ديالهم، اللي عنده عاود شي صديقه كيخرج معاها. هنا عاود كنا درنا واحد الدورة للسوق الحومه الحداد، عاود مشينا نجيبو شي تفيت تسخرو زعما. هذا هو السوق الحومه الحداد. عاود خرجنا درنا واحد الدورة في المدينة. هي الاجواء ديال المدينة كيفاش دايرة، الحرارة وبنادم ما كيجرؤش يمشي لعاد القنط. يا العز البادية والسلام. الا مشيتي كتلقى راسك مبرد الشجار داكشي واعر. اما في المدينة الا خطافك العشية ما تجبر فيها تمشي، بحال الا كنتي خدام ما غتلقاش المشكل. اما الا كنتي غير جالس لا حتى تقنط في راسك، ما ترتاح لا بالليل لا بالنهار، واحد الضيق. البادية لا، البادية كتخرج تجبر فيها تمشي، كتشتغل ضروري ما كتشتغل الا والو. هيدا خصنا ضروري شي حل. الشباب ضاعوا والله، الا الشباب ضاعوا مشاو فيها، لا خدمة لا والو، بنادم قنطان غير في راسو. وهنا كنت هود واحد الدورة عند الصديق ديالي حكيم، هذا هو المحل ديالو في حومه الحداد. اللي بغى يخيط شي حاجة، بغى يفصل شي لبسه، يدوز عند خونا. هو المحل السي الحكيم كيسجل جميع الانواع ديال الملابس ديال المدرسة والمقاعد، الناس اللي مهتمين بالطابليات خصو يسكسف على العمال ديال المحل ديالو. هادو هما الملابس اللي كيعدل، الالوانات اللي كاينين، بغيتي شي لون عاود يخدموا لك، الطايات اللي كاينين، بغيتي عاود طايات صغار، اي حاجة غتلقاها عنده. بغيتي تنقص في شي سروال ولا تزيد فيه، بغيتي تعدل شي حاجة اخرى، المهم جميع المسائل كيعدلهم. المهم نخليكم مع فيديو. هنا كنت كنعدلو داك السماطي اللي كيعدل في الظهر داك الملابس صحاب المطاعم. المهم نخليكم تشوفوا فيديو باش تفهموا مزيان. وهنا كتكون وجدت اللبسه ديالنا، كيعطيني نقلب كما شفتوا ديك اللعيبات اللي كنت كنقلب دايرهم الكمية ديال الجيب، وحده دايرها في العمق ديال اللبسه، الاخرى كتكون في الظهر. وها نتوما كما كتشوفوا كتجي ناضيه داكشي واعر. ولا عجبك الفيديو ما تنساش like.